السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مرحبا بكم معنا في قناه الاكل الصحي. كنتمنى من عند الله ان هاد الفيديو تلقاكم مره اخرى على خير. اليوم جيت ان شاء الله نصايب وليداتي قريشلات، او حنا كنقولوا مقراشل، كاين اللي كيقولوا مقرص. كنتمنى من عند الله انكم تجربوهم ويعجبوكم، كيجيو غزالين وهشاش. المهم في المقادير ان شاء الله غنحتاجو عندنا كيلو الا ربع ديال الدقيق، 750 غرام، عندي 300 ملل ديال الحليب ولا نص لتر غنعجنو حتى نشوفو القياس اللي غيعطينا في يدنا. عندي هنايا كاس ونص ديال سنيده، كاس ونص ديال سنيده، عندي معلقه ديال الزبده وكاس لاروب ديال الزيت. غنحتاج ليهم واحد البيضه، واحد جوج فانيات، واحد الخماره حمراء. غادي ندير انايا النافع، الجنجلان ما عنديش، اللي عنده الجنجلان يديرو، اللي كيعجبو انا كيعجبوني بزاف غير بالنافع. وعندي هنايا الخشخاش، هو اللي غادي نزوقو به ان شاء الله الوجه ديالهم. ندوز لطريقه التحضير. عندي هنايا قبيصه ديال الملحه، نص معلقه صغيره. عندي هنا الدقيق، بسم الله. غادي ندير البيضه ديالنا، غادي ندير الفاني بجوج. انا كيعجبوني حلوين، كنتمنى من عند الله انهم يعجبوكم نتوما. اللي ما كتعجبوش الحلاوه راه ممكن ينقص يدير غير كاس لاروب ديال الدقيق وواحد الخماره ديال الفاني، سكر فاني. غادي ندير شويه ديال النافع، درت انايا واحد المعلقه ونص. عندي سكر سنيده كما قلت لكم انا كيعجبوني حلوين، ممكن ندير نص كاس. هاد المعلقه الزبده هي اللي غنورقوا بها ان شاء الله في الاخر. غادي ندير كاس ديال الزيت، كاس لاروب، وغادي نبدا نعجن ان شاء الله. الخميره معجونه عندي انا تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال الخميره ديال المعجونه، ولا معلقه ونص، لان الحال بارد كما عرفتوا. هاد الايامات الشتا كطيح، الله يعطينا قد النفع يا ربي. صافي غادي نزيد انايا الخميره ديالتي معجونه. هاد الخميره ديال الحلوه 7 غرام. غنعجن بالحليب ديالي دافي، خصو يكون دافي باش تخمر لينا، حيت ما غادي غنعجنوها وغنطرقوهم ديك الساعات نيت ما نحتاجهم، ما نخليهمش حتى يخمروا مره اخرى. الا خصنا ليهم الحليب نزيدو لهم غير الماء ولا نزيدو لهم الحليب. فانا غادي نزيد واحد شويه ديال الماء. خصني ليهم مازال هذاك، مازال ما تجمعت لياش العجينه. غادي نزيد واحد شويه ديال الماء حتى تجمع لي العجينه. كتكون عجينتهم هما شويه مدخوفه، ما كتكونش مجموعه. هاد الخبز فاش كيجينا زوينين. صافي كنبقاو ندلكوهم هكذا. غير شي شويه صافي، وكنزيدو ديك المعلقه ديال الزبده. صافي كنزيدو ديك المعلقه ديال الزبده هكذا، ها كندخلوها فيها.
صافي كنستمروا على تحت كيتجمعوا لينا. المهم ما كيتجمعوش، كيبقاو كيتلصقوا بالحق، ماشي مشكل، لانه هكا كيجيو الكرصات زوينين. غنخليهم انا يرتاحوا شي شويه ونكمل معكم الكرص ديالهم. صافي من بعد ما حطيت العجينه ديالي تجمعات شويه، كتبقى نيت جاريه، راه ما كنزيدو لها دقيق لا والو، كتبقى جاريه. دابا نقسمها على جوج وغادي نجمعها هنايا هكذا، ونحطها هنا فوق الدقيق. راه كتكون جاريه بزاف، ولكن ما تخافوا منها والو، لان غادي نورقوها بالدقيق. صافي انا غادي ندلك بالمدلك هكا واحد، نخلي فيها واحد 2 سنتيم باش نخليو لها سباس فين تخمر. عندي البلاطه هنايا مدهونه بالزيت، غادي نبدا نهز ونحط في البلاطه ديالتي. السمك ديال الغول ديالها كيكون قد هكذا باش كنخليو لها السباس فين تنفخ، كيجيونا بحال ديال المخبزات. حتى كنسالي العجينه ديالتي كلها كنديرها في تخمر، كنغطيها مزيان ونحطها تخمر واحد ساعه حتى ساعتين. المهم غير نشوفوا العجينه خمرات لحق ما تطرطقش لينا من الفوق، نخليو الاتساع فين نفخ ما نضيقوش. صافي كنحط هذه دابا غادي نغطيها بشي كاشه، نخطيها مزيان، نديرها في بلاستيكه كبيره وندير لها عليها مانطا ونخليها تخمر، ما نخليوهاش تطرطق. صافي ملي تخمر غادي ندهنوها ببيض بالصفر د البيض ونيسكافي، صفر د البيض ونيسكافي تدهن الوجه ديالها مزيان، ونرش عليها الخشخاش. المهم هاد العمليه غادي نشاركها معكم ان شاء الله. الا بقى ليا التليفون مشارجي، الا ديشارجا غنكمل معكم الطياب ان شاء الله. المهم هادشي اللي كاين، كنستمر على هكذا كيجيو زوينين. هاد العجينه هادي غنهزوها ونسوسوها من الدقيق باش تبقى لينا فتيه. نحاولوا نسوسوها من الدقيق هكذا هكذا، وما نعجنوهاش، يعني غير غنديروا لها هكذا صافي ونحطوها في ترتاح، ونزيدوا القرصه الاخرى. كنحاولوا نجيبوه غير نخليوه واحد السنتيم فاش تخمر لينا، ما نرققوش بزاف باش تجينا على شكل قريصات او قريشلات، لان الا مشينا حتى قرصنا بزاف غادي تجينا بحال شي حلوه صافي، ما غيبقاش باينين بحال القراشل. صافي كنستمر انا على التقطيع ديالهم بحال هكذا، كيجيو ساهلين الكوت ديال الدراري، غير خاصنا نعجنوهم شويه بكري على حساب كياخذوا الخميره، حيتاش كنديرهم غير مره واحده كيخمروا، ما كيعاودوش يخمروا مره اخرى. صافي كنحط هكذا ها. المهم انا غادي نستمر هكذا تنسالي ونكمل معكم ان شاء الله الوصفه. صافي
صافي من بعد ما ساليت انا الكرص ديالي كما قلت لكم، هذا هو السمك اللي خاص يجي فيه، خاص يجي شويه غليظ باش يجينا مفشفش ومنفوخ ويكون فيه الهواء لداخل وما يجيناش مدقص. صافي غنخلي انا دابا ملي سالت غنخليه دابا يخمر مزيان، يضاعف الحجم ديالو مزيان، ما نقرصو ما والو، كنضربو غير هكا واحد شويه بصبعنا يدينا هكذا واحد شويه. صافي نخليوه حتى يضاعف الحجم ديالو مزيان، نغطيوه صافي وندهنوه بصفار البيض ونسكافي ونديروه في الفران يطيب. الفران ضروري خاصو يكون سخون واحد 10 دقائق حتى 15 دقيقه قبل باش ما يطرطقوش لينا. صافي كنغطيوه بهذه الطريقه هذه. صافي من بعد ما خمر لينا الكرص ديالنا، حنايا كنديروا ليه دابا البيض ونسكافي والبافون ولا الخشخاش. صافي نطيبهم في الفران ان شاء الله، ومنين يوجدوا نكمل معكم التحضيرات ديالهم كيفاش جاو. صافي من بعد ما طاب الكرص ديالنا جا على هذا الشكل هذا، كنتمنى من عند الله ان يعجبكم وتجربوه، كيجي زوين. حنا كنقولوا لهم القراشن، هنايا الناس ديال الجنوب كيقولوا لهم القرص. المهم كنتمنى من عند الله يعجبكم وتجربوه وتبارطاجيو الفيديو مع الناس ديالكم وديروا لي لايك وتفعلوا الجرس. وشكرا مره اخرى. نقطع معكم وحده تشوفوها كي جات. انا زيد التليفون بيد وحده هكا كيجي مفشفش. ممكن ديري فيه الزبده وكفيتير، ممكن ديري فيه فرماج. هذيك الزبده كتخليه رطب. مره اخرى الا بغينا كنسخنوه ما كنحيروش فيه، كيرجع رطب كيف ما كان. صافي شكرا بزاف وكنتمنى من عند الله ان هذا الفيديو تعجبكم وتلقاكم بخير وعلى خير، وحتى الفيديو القادم ان شاء الله نخليكم على خير.